خاصك تغلاضي، انت فنه ولكن الا زدتي غلاضيتي غتولي واعره. ايوا قال لي ديري داكشي اللي كيديروا العيالات، بديت منا ومنا وشنو غندير يا ربي. ايوا قلت نشرب دردك. سولت واحد صاحبتي قال على شي فاتح الشهية اللي يخليني زعما ناكل، وهي تقول لي انا نوريك واحد المراة كتبيع دردك واعر. ايوا شريت 8 ديال القراعي كليتهم كاملين، والراجل تما فتح معايا الكاميرا يشوفني يقول تصدم، قال لي صافي وليتي واعرة، راكم عارفين. وانا كيقول لي داك الهضرة كنزيد نتشجع. مشيت عنده للخارج، وصلت 100 كيلو، ما ديت معايا حتى قرعه، قلت صافي بركة عليا. ايوا صافي وصلت لداكشي اللي انا بغيت. منين وصلت عنده يا الخوت ما بقيتش قادرة نزيد 4 درجات، ما قدرتش نطلعهم، عييت صافي فشلت. دوزت معاه 6 شهور وحنا على داك الحالة، الجسم ديالي ترهل، انا ضعافيت وليت حالتي داكشي كاع اللي كليت تفشيت، بحال جبتي شي بالونه وطرطقتيها. الراجل عفني، ما بقاش كيقرب لعندي كاع، ما بقاش كيقرب جهتي ولا كيعاشرني.